صباح الهدوء والجوهر. فيديو اليوم جاء استجابة لطلب من إحدى متابعات القناة الوفيات التي شاركتنا معاناتها مع الإمساك الحاد وتعبها من الحلول التقليدية. ولأننا في هذه القناة لا نكتفي بالحلول السطحية، بل نبحث دائما عن الجذور العلمية الموثقة، فقد اخترت لكم اليوم كتابا سيغير نظرتكم تماما لهذا الموضوع. سنستخرج اليوم جواهر كتاب The Mind Gut Connection للدكتور إمران ماير، أحد أكبر علماء الأعصاب والجهاز الهضمي في العالم. سنفهم من خلاله لماذا قد يفشل كل شيء إذا لم نفهم اللغة المشتركة بين عقولنا وأمعائنا. سنغوص معا في 6 فصول علمية لنكشف كيف يتحكم جهازنا العصبي في صمت أمعائنا، وكيف يمكن للتوتر أو خلل البكتيريا أن يوقف حركة الزمن داخلنا، والأهم كيف نعيد برمجة هذا التواصل للوصول إلى التشافي الحقيقي. تذكروا دائما أن أجسادكم ليست ضدكم، بل هي تتحدث إليكم بلغة الأعصاب والكيمياء. واليوم نحن هنا لنتعلم كيف نصغي إليها ونعيد التناغم لبيوتنا الداخلية، لأن التشافي يبدأ دائما من الفهم العميق. فلنبدأ رحلتنا. الفصل الأول: العصب المبهم، المايسترو الذي يحرك السكون. عندما نتحدث عن الإمساك، يذهب تفكيرنا فوراً إلى المعدة، القولون، أو نوع الطعام الذي أكلناه. لكن الدكتور إمران ماير في كتابه The Mind Gut Connection يأخذنا إلى مكان أبعد بكثير، يأخذنا إلى غرفة التحكم المركزية. هل سألت نفسك يوماً من الذي يعطي الأمر لعضلات أمعائك لكي تنقبض وتدفع الفضلات؟ من هو المسؤول عن تلك الموجة التي تتحرك في صمت لتنظيف جسدك؟ إنه العصب المبهم، فاغوس نيرف. هذا العصب ليس مجرد خيط عصبي عادي، بل هو أطول وأعقد عصب في جهازك العصبي الذاتي. يمتد من جذع الدماغ ويمر بالقلب والرئتين لينتشر كشبكة عنكبوتية عملاقة فوق جهازك الهضمي. في العلم نطلق عليه الطريق السريع للمعلومات، فهو المسؤول عن نقل 80% من الرسائل من أمعائك إلى دماغك، والعكس صحيح. الجوهرة هنا: لكي تعمل أمعاؤك بسلاسة، يجب أن تكون هناك نغمة عصبية vagal tone قوية. تخيل أن أمعاءك هي محرك سيارة، والعصب المبهم هو سلك الكهرباء الذي يغذي هذا المحرك. إذا كان السلك ضعيفاً أو كانت الكهرباء متقطعة، فلن يتحرك المحرك مهما كان نوع الوقود، الأكل، ممتازاً. هذا بالضبط ما يحدث في حالات الإمساك الحاد، حيث تدخل الأمعاء في حالة سكون كهربائي، لأن الإشارة القادمة من الدماغ عبر العصب المبهم أصبحت باهتة أو مشوشة. يخبرنا الدكتور ماير أن العصب المبهم هو المسؤول عن الحركة الدودية peristalsis. عندما نكون في حالة استرخاء، يقوم هذا العصب بإفراز مادة الأسيتيل كولين، وهي الرسالة الكيميائية التي تأمر الأمعاء بالانقباض. لكن وهنا تكمن المفاجأة: العصب المبهم حساس جدا لحالتك الشعورية. إذا كنت تعيش في توتر مزمن أو قلق مكبوت، فإن الدماغ يرسل إشارات تثبيط عبر هذا العصب، مما يؤدي إلى ارتخاء العضلات المعوية وتوقفها عن العمل، وهو ما نسميه الإمساك الوظيفي. إنها معجزة بيولوجية بكل المقاييس، فالعصب المبهم لا يحرك الأمعاء فحسب، بل هو الذي يراقب مستويات الالتهاب ويخبر الدماغ بحالة الميكروبيوم. وإذا تعرض هذا العصب للضغط أو الضعف، تنقطع الكهرباء عن القولون، فيحدث التراكم والانسداد الذي تعاني منه المتابعة الكريمة. ليس الحل دائما في تحفيز الأمعاء من الأسفل بالملينات، بل أحيانا يكون الحل في شحن البطارية من الأعلى، أي عبر تحسين كفاءة هذا العصب العظيم. ولكن
هل الكهرباء وحدها تكفي؟ إذا كان العصب المبهم هو السلك الكهربائي، فالمحرك يحتاج أيضاً إلى وقود كيميائي سائل ليتحرك بسلاسة. وهنا نصل إلى مفاجأة علمية مذهلة. هناك هرمون نعرفه جميعاً باسم هرمون السعادة، لكن العلم اكتشف أن 95% منه لا يوجد في دماغك، بل يسكن داخل جدران أمعائك، وهو المحرك الفعلي لكل انقباضة عضلية تحدث داخلنا. ما هو هذا الهرمون؟ وكيف يمكن لنقصه أن يحول أمعاءك إلى طريق مسدود مهما حاولت؟ هذا ما سنكتشفه في الفصل الثاني. الفصل الثاني: كيمياء السعادة والعبور المعوي، سر السيروتونين المفقود. توقفنا في الفصل السابق عند كهرباء الأمعاء، لكن الكهرباء وحدها لا تكفي لتحريك السفينة إذا كان المحرك يفتقر إلى الوقود الكيميائي الصحيح. وهنا يكشف لنا الدكتور إمران ماير في كتابه The Mind Gut Connection عن حقيقة قد تصدم الكثيرين. أمعاؤك هي المختبر الكيميائي الأكبر في جسدك وليس دماغك. هل سمعت من قبل عن السيروتونين؟ نعم، هو ذلك الناقل العصبي الشهير الذي نربطه دائما بالمزاج والسعادة والهدوء النفسي. لكن الجوهرة العلمية التي يطرحها هذا الكتاب هي أن 95% من مخزون السيروتونين في جسدك ينتج ويخزن داخل جدران الأمعاء، وتحديداً في خلايا متخصصة تسمى انتروكرومافين سيلز. لماذا يضع جسدنا كل هذه السعادة الكيميائية في أمعائنا وليس في رؤوسنا؟ السبب مذهل وبسيط في آن واحد. السيروتونين هو المايسترو الكيميائي الذي ينسق سرعة مرور الطعام عبر جهازك الهضمي. عندما يكتشف جهازك الهضمي وجود طعام، تقوم هذه الخلايا بإفراز السيروتونين الذي يعمل مثل شرارة الاشتعال التي تحفز الأعصاب المعوية لتبدأ عضلات القولون بالانقباض، الحركة الدودية. هنا تكمن المعضلة. في حالات الإمساك الوظيفي والحاد، غالباً ما يكون هناك خلل في هذا النظام الكيميائي. تخيل أن أمعاءك تعاني من شح في السيروتونين. النتيجة ستكون تباطؤاً شديداً في حركة العضلات، مما يؤدي إلى ما نسميه في العلم العبور المعوي البطيء slow transit. الطعام يبقى عالقاً لفترات طويلة، والقولون يمتص منه الماء باستمرار فيتحول إلى إمساك صلب ومؤلم. ولكن ما الذي يجعل إنتاج السيروتونين يقل في أمعائنا؟ يخبرنا الدكتور ماير أن العلاقة بين العقل والأمعاء تعمل هنا في اتجاهين. عندما تعيش حالة من القلق أو الاكتئاب المقنع، يتأثر إنتاج السيروتونين المعوي فوراً. وبالمقابل، عندما تكون أمعاؤك في حالة إمساك كيميائي بسبب نقص السيروتونين، فإنها ترسل إشارات سلبية للدماغ تجعلك تشعر بالضيق والعصبية. إنها حلقة مفرغة لا تنتهي. إذن، صديقتنا المتابعة التي تعاني من إمساك حاد قد لا تكمن مشكلتها في نقص الألياف فقط، بل في أن مصانع الكيمياء داخل أمعائها تعمل بنصف طاقتها. السيروتونين هو الذي يعطي الأمر بفتح البوابات وتسهيل المرور، ونقصه يعني إغلاقاً عاماً في الجهاز الهضمي. ولكن انتظر، من الذي يعطي الأمر لهذه المصانع لتنتج السيروتونين؟ قد تظن أن الأمر بيد خلاياك البشرية فقط، لكن العلم الحديث كشف عن وجود جيش خفي يسكن داخلك. هو الذي يهمس في أذن خلاياك ويخبرها متى تنتج السيروتونين وكيف تحرك الأمعاء. هذا الجيش ليس بشرياً، بل هو كائنات مجهرية تمتلك سلطة مطلقة على صحتك العقلية والجسدية. من هم هؤلاء السكان الخفيون؟ وكيف يمكن لخلل بسيط في توازنهم أن يحول أمعاءك إلى أرض قاحلة؟ هذا ما سنكتشفه في الفصل الثالث. الفصل الثالث: الميكروبيوم، المايسترو الخفي وسلطة البكتيريا. بعد أن فهمنا دور الكهرباء والكيمياء، نصل الآن إلى الجوهرة الأكثر إثارة في كتاب الدكتور إمران ماير
الميكروبيوم. تخيل معي أن أمعاءك ليست مجرد أنبوب هضمي، بل هي غابة استوائية تعج ب100 تريليون كائن مجهري. هؤلاء السكان ليسوا مجرد ضيوف، بل هم الملاك الحقيقيون للمكان، وهم الذين يقررون في كثير من الأحيان سرعة أو بطء جهازك الهضمي. يؤكد الدكتور ماير في The Mind-Gut Connection أن هناك حواراً دائماً ومستمراً cross talk يحدث بين هذه البكتيريا وبين جهازك العصبي. الميكروبيوم ليس مجرد متفرج، بل هو مهندس حيوي ينتج مواداً كيميائية تؤثر مباشرة على حركة الأمعاء. بعض أنواع البكتيريا النافعة تقوم بتفكيك الألياف لإنتاج أحماض دهنية قصيرة السلسلة SCFAs، وهذه الأحماض هي بمثابة الوقود الحيوي الذي يحفز جدران القولون على الحركة والتقلص. الجوهرة هنا. في حالات الإمساك الحاد والمزمن، يكتشف العلم غالباً حالة تسمى ديسبايوسيس أو اختلال التوازن البكتيري. عندما تغيب الأنواع المحفزة للحركة وتطغى الأنواع التي تنتج غازات مثل الميثان، يتباطأ العبور المعوي بشكل دراماتيكي. غاز الميثان في الأمعاء يعمل كمكبح بريك طبيعي، فهو يهدئ الأعصاب المعوية ويجعل العضلات تتكاسل، مما يحول عملية الإخراج إلى معركة شاقة. الأمر لا يتوقف عند هذا الحد، فالبكتيريا هي التي تدرب جهازك المناعي المتمركز في الأمعاء. إذا كانت البكتيريا في حالة حرب أو اختلال، فإنها ترسل رسائل تهديد عبر العصب المبهم إلى الدماغ، مما يضع الجسد في حالة استنفار وقلق، وهذا القلق بدوره يعود ليغلق صمامات الأمعاء. إنها شبكة معقدة من المصالح المشتركة. يخبرنا الدكتور ماير أن التنوع البكتيري هو مفتاح السر، فالمتابعة التي تعاني من الإمساك قد تكون أمعاؤها تفتقر إلى التنوع، مما جعل لغة التواصل بين الميكروبيوم والدماغ لغة مشوهة أو ضعيفة. البكتيريا هي التي تهمس لخلاياك لإنتاج السيروتونين الذي تحدثنا عنه في الفصل السابق، وإذا سكتت هذه البكتيريا أو تغيرت نبرتها، توقف كل شيء. إذن، نحن لسنا مجرد كائنات بشرية، نحن نظام بيئي متكامل، وحل مشكلة الإمساك يتطلب منا أن نتعامل بذكاء ولطف مع هذه الكائنات المجهرية، لأنها هي من يملك جهاز التحكم عن بعد في حركتنا الداخلية. ولكن هل يمكن لعواطفنا المجردة أن تقتل هذه البكتيريا أو تشل حركتها؟ هل يمكن لفكرة في رأسك أو صدمة في قلبك أن تترجم حرفياً إلى حجر في أمعائك؟ يفتح لنا الدكتور ماير في الفصل القادم باباً لم يتطرقه الطب التقليدي كثيراً، باب المشاعر المكبوتة، وكيف تتحول إلى برمجة طوارئ تعطل حياتنا البيولوجية. استعدوا. الفصل الرابع: الحيثيات النفسية. عندما تخاف الأمعاء وتتوقف عن الحركة. في الطب التقليدي غالباً ما ينظر إلى الإمساك كخلل ميكانيكي، لكن الدكتور إمران ماير يفتح أعيننا في كتابه التواصل بين العقل والأمعاء على حقيقة مذهلة. أمعاؤك هي مرآة حرفية لحالتك النفسية. هل تساءلت يوماً لماذا نطلق على القلق الشديد عبارة مغص في البطن؟ أو لماذا نشعر بالفراشات في معدتنا عندما نحب؟ هذا لأن جهازك الهضمي يمتلك جهازاً عصبياً مستقلاً يسمى الدماغ الثاني، وهذا الدماغ يشعر ويخاف تماماً كدماغك الذي في رأسك. يقول الدكتور ماير إن أمعاءنا مبرمجة ببروتوكول طوارئ قديم جداً. عندما يتعرض الإنسان لتوتر مزمن أو قلق أو حتى صدمات نفسية مكبوتة، يفعل الدماغ وضعية الكر والفر fight or flight. في هذه الحالة يعتقد جسدك أنك في خطر محدق، فيقوم بسحب الدورة الدموية والطاقة من العمليات غير الحيوية مثل الهضم والإخراج،
ليوجهها إلى العضلات والقلب. الجوهرة الصادمة هنا: بالنسبة لدماغك، عملية الإخراج هي ترف لا يملكه الشخص الذي يهرب من أسد. فإذا كنت تعيش في توتر مستمر، فإن دماغك يرسل إشارات كبح دائمة لأمعائك، مما يجعلها في حالة انقباض وتشنج مستمر. هذا التشنج يمنع الطعام من المرور بسلاسة، وهو ما نسميه الإمساك النفسي. الأمعاء هنا ليست كسولة، بل هي خائفة ومنقبضة، ترفض الاسترخاء لأنها تشعر بعدم الأمان. يذهب الدكتور ماير إلى أبعد من ذلك ليشرح كيف أن أمعاءنا تخزن الذكريات العاطفية. فالشخص الذي كبت مشاعره لسنوات أو عاش في بيئة لا تسمح له بالتعبير عن غضبه أو حزنه قد يجد أن أمعاءه قد تصلبت تعبيراً عن هذا الكبت. الإمساك الحاد الذي تعاني منه المتابعة قد يكون رسالة صامتة من أمعائها تقول فيها: أنا لست بخير، أنا متوترة، أنا أحمل حملاً نفسياً أثقل من طاقتي. إنها علاقة وثيقة، فالقلق يسبب الإمساك، والإمساك بدوره يرسل إشارات ضيق وانزعاج للدماغ، مما يزيد من حدة القلق. وهكذا ندخل في سجن بيولوجي ونفسي. الحل هنا لا يبدأ بملعقة دواء، بل بزفير طويل وعميق يخبر أمعاءنا أننا بأمان. ولكن كيف نميز بين ما هو تفكير عقلاني وبين ما هو حدس أمعاء؟ هل يمكن لأمعائنا أن تكون أذكى منا أحياناً؟ وهل ذلك الشعور الباطني الذي يخبرنا بالقيام بشيء ما له علاقة بحركة القولون؟ هذا ما سنكتشفه في المحطة القادمة. استعدوا للدخول في عالم الفصل الخامس. الفصل الخامس: التواصل الحدسي. لماذا تشعر أمعاؤك بما يشعر به عقلك؟ في هذا الفصل من كتاب التواصل بين العقل والأمعاء، يطرح الدكتور إمران ماير مفهوماً قد يبدو فلسفياً، لكنه علمي بحت، وهو ما يسميه الذكاء الحدسي للأمعاء The Gut Feeling. هل تساءلت يوماً لماذا تشعر بانقباض شديد في بطنك قبل اتخاذ قرار مصيري؟ أو لماذا تشعر بالراحة المعوية عندما تقابل شخصاً ترتاح إليه؟ الحقيقة أن أمعاءك تمتلك ذاكرة هائلة. يوضح الدكتور ماير أن الدماغ الثاني في أمعائنا يجمع المعلومات من محيطنا ويخزنها على شكل مشاعر جسدية. عندما تعاني صديقتنا من إمساك حاد ومزمن، فإن أمعاءها قد تكون في حالة صراع مع قراراتها أو واقعها اليومي. الإمساك هنا ليس مجرد توقف للمادة، بل هو توقف للمعنى. هو حالة من عدم القدرة على التخلي letting go عما لا ينفعنا، سواء كان طعاماً أو مشاعر أو أفكاراً بالية. الجوهرة هنا: الشخص الذي يعاني من الإمساك غالباً ما يجد صعوبة في التسليم أو الاسترخاء. أمعاؤه تحاول حمايته عبر الإمساك بكل شيء، خوفاً من المجهول أو رغبة في السيطرة. يخبرنا الدكتور ماير أن التواصل الحدسي يعني أن نستمع لرسائل أمعائنا، فإذا كانت منقبضة فهي تخبرنا أننا نعيش في بيئة أو حالة نفسية خانقة. هذا الفصل يعلمنا أن التشافي من الإمساك يتطلب ثقة. الثقة بأن جسدنا قادر على التخلص من الفضلات والسموم، تماماً كما يجب أن نثق في قدرتنا على التخلص من الضغوط النفسية. عندما نبدأ في فهم الحدس المعوي، تبدأ الأمعاء في التحول من عدو صامت ومعطل إلى مرشد يخبرنا متى نهدأ ومتى نتحرك. إن التواصل مع أمعائك يعني أن تفهم لغتها الكيميائية التي شرحناها، فهي تطلب منك الأمان قبل أن تعطيك الحركة. فهل أنت مستعد لتغيير طريقة تعاملك مع جسدك من الإجبار إلى الاستماع؟
ولكن كيف نحول كل هذا العلم وهذه المشاعر إلى خطة عمل ملموسة؟ كيف يمكن لصديقتنا أن تبدأ غداً في تطبيق بروتوكول يفك هذا الانسداد ويجعل الحياة تتدفق مجدداً في عروق أمعائها؟ لقد وصلنا إلى المحطة الأخيرة، حيث نضع بين أيديكم جواهر التشافي العملية. استعدوا للفصل السادس. الفصل السادس: بروتوكول التشافي، خطوات عملية من قلب العلم. لقد وصلنا الآن إلى المحطة الأهم: كيف نحول كل هذا الفهم العميق للتواصل بين العقل والأمعاء إلى واقع ملموس ينهي معاناة الإمساك الحاد. يضع لنا الدكتور إميران ماير في ختام كتابه بروتوكولاً يعيد التناغم لبيتك الداخلي عبر 3 ركائز أساسية. أولاً، تهدئة المايسترو، تحفيز العصب المبهم. بما أننا فهمنا أن الكهرباء تبدأ من الأعلى، فالحل يبدأ بتهدئة الجهاز العصبي. الجوهرة العملية: لا تأكل وأنت غاضب أو مشتت. قبل كل وجبة خذ 3 أنفاس عميقة بطيئة، شهيق من الأنف وزفير طويل من الفم. هذا يرسل إشارة فورية للعصب المبهم أنك في حالة أمان، مما يسمح له بإطلاق الأسيتيل كولين لتبدأ الأمعاء حركتها. كما أن التنفس البطني يعمل كمدلك طبيعي لأعصاب القولون. ثانياً، ترميم الغابة الخفية، تغذية الميكروبيوم. المتابعة التي تعاني من إمساك حاد تحتاج لإعادة بناء التنوع البكتيري، ليس بالملينات القوية بل باللطف. الجوهرة العملية: ركزي على الأطعمة المخمرة fermented foods مثل الزبادي الطبيعي أو المخللات المنزلية، فهي تمدك ببكتيريا حية تحفز إنتاج السيروتونين. واحرصي على تنوع الألياف، خضروات، فواكه، حبوب كاملة، فكل نوع ألياف يغذي فصيلة مختلفة من بكتيريا الحركة. ثالثاً، فك الانسداد الشعوري، التدفق النفسي. تذكروا أن الأمعاء المنقبضة هي أمعاء خائفة. الجوهرة العملية: مارس اليقظة الذهنية تجاه أمعائك. إذا شعرت بالتوتر، ضعي يدك على بطنك بلطف وطمئني جسدك. والأهم، حاول التخلص من الإمساك العاطفي، أي الأفكار والضغوط التي تحاولين الإمساك بها والسيطرة عليها. تعلمي فن التسليم letting go، فكلما استرخى عقلك سمح لأمعائك بأن تسترخي وتؤدي وظيفتها بسلام. صديقتي المتابعة، وكل من يرى في هذا الفيديو مرآة لمعاناته، الإمساك ليس قدراً محتوماً، بل هو دعوة من جسدك لتعيد النظر في أسلوب حياتك وكيفية تعاملك مع مشاعرك. جسدك ذكي جداً، وهو ينتظر منك فقط أن تفهم لغته وتبني معه جسور الثقة مجدداً. في ختام رحلتنا اليوم مع جواهر الدكتور إمران ماير، ندرك أن أجسادنا ليست مجرد آلات صماء، بل هي سيمفونية معقدة من الأعصاب والكيمياء والمشاعر. إلى صديقة القناة التي كانت سبباً في هذا البحث، وإلى كل من يشعر بثقل في جسده أو روحه، تذكروا أن الإمساك ليس مجرد تعطل في حركة الأمعاء، بل هو رسالة من أعماقكم تطلب منكم الهدوء والتنفس والتخلي عن الأثقال التي لم تعد تخدمكم. ابدأوا اليوم بخطوات بسيطة: نفس عميق قبل الأكل، لقمة بوعي، وابتسامة ثقة في قدرة جسدكم العظيم على التشافي. فكما يشرق الصباح بهدوئه، يمكن لأمعائكم أن تعيد اكتشاف إيقاعها الفطري والجميل. شكراً لثقتكم، وشكراً لكونكم جزءاً من هذه الرحلة المعرفية. لا تنسوا أن تشاركونا في التعليقات
ما هي الجوهرة التي لمستكم أكثر في حلقة اليوم؟ دمتم بصحة وهدوء وجوهر. إلى اللقاء في الحلقة القادمة.